حيوانات نادرة حول العالم، لو لقيتها هتبقى مليونير. بغبغاء الكوكاتو الأسود بيعيش في شمال أستراليا، وهو أقدم بغبغاء استوطن أستراليا، وهو متقلب المزاج وشخصيته سيئة جدا، ولا يوضع في قفص لأنه هو بيقطع القضبان بأسنانه وصعب ترويضه، وبيعتبر أغلى الطيور لأنه سعره بيصل ل16,000 دولار. سمكة الأروانة أقدم الأسماك على كوكب الأرض، وهي موجودة في آسيا، وبيعتبروها تعويذة للحصول على الثروة. وسمكة الأروانة الحمراء سعرها يقدر بعشرات الآلاف من الدولارات. وآخر حاجة الأسد الأبيض اللي تم العثور على أشباله سنة 1975، وعدده حاليا لا يتجاوز 300 أسد حول العالم، وبيوصل سعر الشبل الواحد ل100,000 دولار.